انا درت 10,000 درهم في العام مع 10% pendant 20 ans، غترجع لك ب 572,000 درهم. Parce que الهدف ديالنا هو نوصلوا ال message ديال انه l'investissement, c'est quelque chose de positif لاي واحد. شحال حنا كنانفيستيو؟ شي عامين لا؟ بشحال بدينا؟ قريب بدينا بوالو. On est passé de 0 euro ل 5 digits دابا. وشنو هما les 3 meilleurs chiffres en termes de résultats positifs? Plus 300%, plus 250%, plus 200% قلتي، و plus 50%. و 400%. و 400%, d'accord. المهم، اليوم حلقة جديده، معنا واحد الضيف، ضيف جد وازن، معنا السي عمر. المهم، في الحلقة ان شاء الله غندويو على l'investissement، كيفاش زعما شنو هي la stratégie d'investissement اللي كنخدموا بها، وكنخلي عمر ياخذ le lead، حيت بالنسبة لي هو اللي واخد le lead على هذا le sujet. Donc اللي intéressé la bourse، اللي بغى يتعرف على كيفاش ينفيستي في la bourse، غتكون حلقة très intéressante parce que غنهضروا لكم vraiment terre à terre، شنو كنديروا بصح، ماشي زواق، ماشي حتى حاجه. وغادي نبارطاجيو معاكم un petit peu واحد la partie ديال les échecs اللي درنا، mais surtout les réussites اللي درنا الحمد لله، على حسب la performance وكيفاش حتى كنختاروا les actions. المهم، باش ما نزيدش نطول، نخلي لعمر l'opportunité باش يدير introduction، باش صافي ان شاء الله ندخلوا في le sujet ونبداو حنا غاديين. السي عمر. شكرا، شكرا على الاستضافة السي حسن، شكرا. شكرا لك اخويا، شكرا لك. الا ممكن تانترودويزي راسك المتتبعين. Avec grand plaisir. عمر، شحال من 31 سنه، مقيم في الديار الخارجية في فرنسا. غنقولوا كبرنا في المغرب jusqu'à 24 ans، بعد قرينا في la fac انا وياك، قرينا، كنتعرفوا شحال هادي. ومن بعد شاءت الاقدار باش نتوجهوا للديار الفرنسية واستقرينا هنا. دابا ça fait presque 2018، ça fait presque, oui، دابا ça fait 8 ans باش تانستاليت هنا في فرنسا. و في المهنة analyste financier، كنخدم بزاف على des sujets ديال structuration, les montages financiers ديال la dette immobilière. Donc كان intervenir essentiellement باش نعاونوا les investisseurs institutionnels, des fonds d'investissement باش يلوفيو l'argent sous forme de dette. كاين بزاف انواع ديال la dette، donc حنا كنتكلفوا لهم بال négociation، بال structuration، ب la meilleure structure, on va dire la meilleure structure باش يقدروا انفيستيو في l'immobilier، فحال les hôtels، فحال les shopping centers, les data centers, et cetera. Donc ومولوع بهواية ديال مولوع بال boxe. C'est un sport اللي علمنا بزاف ديال الاشياء نقولوا. و عندك شي حاجة اخرى نقدر؟ انا نسولك واحد السؤال الا كان ممكن، زعما باش يفهموا اكثر الناس l'activité ديالك. انا غندير غير زعما غنشرح لهم، بحال قلتي كتخدموا les dossiers باش يقدروا يجيبوا داك les clients اللي كيجيو عندكم يجيبوا ال financement. واش ممكن، ما غنقولكش عطيني سميه ديال ال client parce que ça تقد تكون privé، mais قول لي un montant مثلا، شنو هو le plus grand montant ديال un projet اللي خدمتي عليه باش يفهموك الناس؟ ال montant نقدر نقول لك 500 مليون ديال الاورو. ديال الاورو، 500 مليون. هذا ال montant ديال la dette. عاد باش كاين ال montant ديال l'actif en lui-même، تقريبا ça fait à peu près نقولوا 55% ديال LTV, loan to value. Donc لا قسمتي 500 على 55 ولا 50%، عندك تقريبا 1 billion euro ديال la valeur de l'actif. Mais c'est pas un seul actif, c'est un portefeuille ديال تقريبا بزاف ديال les hôtels. ديال les hôtels. Donc c'est un client, c'est un hôtel اللي عنده بزاف les hôtels، اللي j'imagine كاين في l'international وكاين partout في le monde. D'accord. Donc ندخلوا في le sujet باش ما نزيدوش نتعطلوا. بعدا بغير باش نقول واحد le détail، انا وعمر je pense c'est une amitié ديال دابا شحال، 20 عام ولا اكثر. بزاف، ما بغيتش نقولها باش ندخلوا، ما بغيتش ندخل في ال détail، mais راه متفق معاك. 20 عام دابا تقريبا، 20 عام تقريبا حنا كنعرفوا بعضياتنا. Donc مده حنا كنعرفوا بعضياتنا من الصغر ولا الدرب. Donc الحمد لله تبعنا نفس ال parcours، والحمد لله حنا دابا راه associés في واحد ال projet، وان شاء الله باقي جاي الخير. Donc باش نحطوا عاوتاني المتتبعين في ال contexte، فاش نقولوا l'investissement، واش قد تشرح لبنادم شنو كنعنيو ب l'investissement؟ واش كنديروا ال trading، يعني كنديروا ال trading في العمولات؟ واش كنديروا l'investissement في des sociétés في la bourse؟ واش كنديروا l'investissement في الكريبتو؟ غير باش نحطوا ال contexte باش يفهموا الناس شنو هو le type d'investissement اللي كندير. Ouais. حنا ما كنديروش، كما قلنا، ما كنديروش trading. Donc حنا كنديرو de l'investissement. كاين فرق كبير بيناتهم. علاش؟ لحقاش l'investissement راك انت على المدى الطويل، بحال لاعب marathon، alors que في ال trading راك كدير sprint، donc كتلعب على واحد laps de temps qui est très très restreint. راك soit راك داير في 5 دقائق في النهار، في 3 ايام، في السيمانه، على حسب ال window اللي ديال liquidité اللي باغي تخدم عليها. Mais المشكل في ال trading اللي كنشوف، enfin داكشي اللي كنشوف في الانترنت، لحقاش راني متبع شويه، كيبان لي بزاف ديال les influenceurs اللي je sais pas واش عندهم une capacité ولا une compétence pour faire ça، كي promoteيو ال trading فحال شي حاجة سهلة اللي غتدير بها الفلوس ولا شي حاجة facile، alors que ال trading عنده القواعد ديالو فحال اي domaine d'activité، كلشي عنده القواعد ديالو. نقدروا من بعد ندوي في هذا الشيء الا بغيتي. Alors que l'investissement كن visيو un laps de temps moyen long terme، on va dire. entre 6، تقول moyen long terme يعني تقريبا شحال؟ Voilà، اسمح لي، vas-y. تقريبا على حسب، ça dépend على ال profil، mais حنا الاستراتيجي ديالنا حاطين 6 شهور حتى العام. Donc يا اما كن chercherيو des، كاين بزاف ديال les facteurs de risque qu'on prend en compte. غادي ندخلوا في هادشي. عليهم بزاف. غادي ندخلوا في هادشي. Croissance وال value. غادي نطلب منك غير تقول لنا شنو هما le type، يعني في des sociétés مثلا، واش في des ETF، واش في الكريبتو، غير عرفهم دغيا دغيا وحنا من بعد ندخلوا في des questions par rapport chaque partie. OK، حنا خدامين essentiellement على les actions وعلى les ETF. ما كنقربوش الدولار ولا العملات بصفة عامه، parce que c'est tout un autre domaine d'activité وعندهم مواليه. Donc حنا avec خصك تكون عندك واحد شوية ديال l'humilité، donc ما كنتيش كتعرف الحاجة ما تلاحش لها، ولا كنتي ما كتعرفش الحاجة وباش تلاح لها قرا عليها وتعلم عليها وت forma عليها. حنا on a fait le choix de faire ce qu'on sait faire، donc حنا ت focalisينا على شنو كنعرفو نديرو. شنو كنعرفو نديرو هما les actions و les ETF. ال crypto تلاحينا شويه، mais نقدروا ن partagerيو l'expérience. ال forex، je connais comment ça marche، mais je me suis jamais، toi aussi d'ailleurs، tu t'es jamais aventuré في هذا المجال. Donc essentiellement ال focus ديالنا كان على les actions، على les actions. غير باش نعرف البنادم peut-être تعريف ومن بعد غادي نهضروا فيه plus en détail، c'est بحال اللي قلتو كنشريو des parties من الشركات اللي حاطين داك les parties ديالهم باش انك تقدر تشريهم في des bourses internationales، في que ce soit في ميريكان، في فرنسا، في الالمان، et cetera. غنسولك، عطيني ب des chiffres شنو هما les trois pires investissements en termes de performance اللي درتيهم ولا اللي درناهم؟ Question زوينة هادي. عطيني les trois. Les pires. Les pires. Les pires، OK، casino à l'époque. لا لا، ما تقولش السميات، ولا ما تقولش السميات. المهم انت قلتي الاولى، قول غير les pourcentages. OK، درت moins 80%. درت moins 100% capital كامل. ناقص 80%، ناقص 100%. اه، ناقص واحد 20%. Mais حنا ما خدامينش ب stop loss كما قلت لك، حنا خدامين على les investissements. Donc كنخلي انا فاش كنشوف une position اللي ما مقنعانيش بزاف كنخليها. D'accord، وشنو هما les meilleurs 3 meilleurs chiffres en termes de résultats positifs، يعني شي حاجة اللي ايجابيه، résultat positif؟ الصراحة كاينين بزاف. عطيك 3 top. كاين plus 400%. Plus 400%. كاين plus 300%، plus 250، plus 200، plus 50. Plus، اسمح لي، انا عاود ديما نترجم، الا قديتي تبقى تقولهم بالعربية باش يفهموا الناس، الاكثرية ديال الناس. Plus 300%، plus 250%، plus 200% قلتي، و plus 50%. و 400%. و 400%. D'accord، غنحبسو هنا، غنحبسو هنا. شوية اكثر في 400%. 400% بحال قلتي بكل درهم ولا كل اورو كيرجع لك ب 4 اورو. Voilà، exactement. Donc بحال قلتي كون كان كنتي م investi 100 اورو غتولي لك 400 اورو. 400. D'accord. Question واحدة اخرى اللي نسيت ما نسولك قبيله، غنسولك دابا: شحال période اللي انت كدير فيها l'investissement ولا اللي كنديروا فيها l'investissement؟ شحال حنا كن investiو؟ اه. C'est ça la question؟ اه. تقريبا غادي دابا شي عامين، لا. عامين، d'accord. بشحال بدينا؟ بوالو تقريبا، ما عطيتش les chiffres mais تقريبا vraiment بدينا بوالو. Vraiment بدينا بوالو، والحمد لله حنا غاديين، mais اهم حاجة هي la discipline. وانا خاطر ندوي من بعد، انا متاكد عندك des questions في هذا le contexte، la discipline و le réinvestissement ديال les bénéfices. اذا كنتيش ما غات réinvestir les bénéfices، ça sert à rien de faire ça en fait. الا كنتي باغي تانفيستي ودير fois 4 وتخرج تشري سبرديله غدا، شكون حبسك؟ Mais donc ماشي comme ça غادي تدير un patrimoine. Donc d'accord، donc كتقول حنا دابا عامين بدينا ب zéro. المهم ما بغيتش نقول un chiffre، ما غنقولش un chiffre، ولكن باش نعطيو للبنادم، on est passé de 0 euro ل 5 digits. دابا نقلبوا شحال داك 5 digits. Ouais، ما عندناش وما خصناش. صافي، d'accord، très bien. ندخلو je pense في les questions دابا plus en plus techniques. حنا غنمشيو، غير باش نشرح عاوتاني للناس اللي متبعين، ça c'est une vidéo اللي حنا غادي اختارينا اننا نمشيو نبسطوا الامور ونهضروا على des questions très basiques، parce que الهدف ديالنا هو نوصلوا ال message ديال انه l'investissement c'est quelque chose de positif لاي واحد الا كان. حسن، نعم، اسمح لي قطعتك، واحد القضية مهمة حتى هي، حنا هنا ما كاين حتى شي recommandation. Voilà، merci beaucoup انك درتي هذا ال rappel. حنا ما تنقولوش investis في هاد l'action ولا ما تانفيستيش في هاد l'action. حنا الهدف ديالنا هو ما كنبارطاجيو لكم حنا كيفاش كنديروا، حنا كيفاش بدينا، وكنبسطوا الامور وكنهضروا لكم على des trucs basiques. علاش؟ غير باش بنادم اللي ما عمره ما تانتريسا لهاد ال secteur، peut-être فاش غيتفرج في هاد الفيديو غيشوف واحد جوج الناس اللي بحالو، اللي تا هما زعما دازوا من نفس ال parcours بحالو، aujourd'hui اللي qui font l'investissement، واللي الحمد لله نقدروا نقولوا plus ou moins ils sont satisfaits. ما نقولش واش غاديين مزيان ولا لا، parce que c'est subjectif، parce que c'est relatif، mais حنا on est satisfaits de la route اللي غاديين منها. Et justement في هذا le sens، شحال كانت la performance ديالنا العام اللي فات باش يفهموا الناس؟ تقريبا في ال portfolio global تقريبا كنا في واحد شوية 40%. 40%. Donc باش نعطي exemple، يعني كون كان كنتي investi 1000 اورو، يعني نقولوا مليون، 10000 درهم، هي غترجع لك 14000 درهم. Exactement. 14000 درهم. كاين شي وحدين غيقول لك ماشي بزاف. ورا داكشي. 14000 درهم على le long terme كندوي لك. على le long terme، وخصك تضربها في nombre de digits. حنا راه قلنا 5 digits، donc 5 digits بالاورو. Aussi les intérêts، enfin c'est ال principe ديال les intérêts composés، كدير فلوس على الفلوس وهي غادا. D'accord، donc en fait بحال كتلعب على le long terme. D'ailleurs ça me ramène à ma question prochaine، هو علاش بنادم خصو ينفيستي في بلاصة ما يحط فلوسو في البنك؟ Question رائعة جدا. En fait كاين شي ابناك يخلصوا لك les dépôts ديالك الا كنتي مبلوكيهم على le long terme، mais داك ولا بحال هنا في فرنسا كاين ce qu'ils appellent le livret A، ياك؟ Livret A كتحطو كيرومبورسي لك واحد ال X pour cent، ما عرفتش شحال دابا تقريبا، ça m'intéresse plus، mais à un moment ça était vers les 2%، les 3% في هاد الوقيته، mais دابا هبط. علاش خصك تانفيستي وما تحطش فلوسك في البنك تخليهم ناعسين؟ لحقاش اول حاجة كاينه l'inflation. L'inflation هي ارتفاع الاسعار. Exemple simple، كانت عندك 100 درهم، 100 درهم كنتي كتشري بها par exemple les pâtes، جوج باكيات ديال les pâtes، اربعة باكيات ديال الطون، و les chats كتمشي تشري pâtes حلاوي par exemple، ندخل في ال détail. الا ما انفستيتيش فلوسك، الثمن ديال هاد les produits كيطلع، d'accord؟ C'est normal، les coûts de production كيطلعوا. مثال، exemple actuel، prix ديال البترول كيطلع. فاش ال prix ديال البترول كيطلع، transport كيطلع، donc ال coût transport كيطلع، ال coût ديال livraison كيطلع، ال coût ديال production كيطلع. Donc les producteurs ولا les sociétés تا هما كيبغيو يخليو واحد la marge ديالهم، واحد نسبه الهامش الربح ديالهم في نفس ال niveau، donc كيطلعوا الثمن. Sauf que انت ديك 100 درهم ديالك ما كتبقاش تجيب لك نفس الكمية ديال دوك جوج باكيات ديال les pâtes واربعة باكيات ديال الطون. غتولي تجيب لك paquet ديال les pâtes و paquet وجوج باكيات par exemple ديال الطون، والباقي غتنقص منه la quantité تاعو. Donc خصك تحط فلوسك تانفيستيها، وعلى الاقل داك ال rendement، داك الربح اللي غتجيب من في العام في ديال فلوسك، خصو au moins يكون égal داك نسبه التضخم. هذا هو القليل. Donc en fait فاش كتانفيستي، هادي ماشي انا اللي قلت، هادي كاين واحد الكتاب واعر سميتو l'investisseur intelligent. كيقول لك l'investisseur intelligent شنو هو؟ المستثمر الذكي شنو هو؟ هو اللي غيمشي يقلب باش يغاردي نفس المستوى ديال المعيشة ديالو قبل من اللي غيشيرشي الربح ديالو. Donc l'objectif الاول فاش كت investir كتقلب على sauvegarder ال capital ديالك، تبقى عندك le même capital mais en termes de pouvoir d'achat. D'accord، شنو بغيتي تعني par intérêts composés؟ الا قديتي دير غير un rapprochement باش تشرح لهم علاش داك، شنو هو داك l'exemple اللي قلتي ديال فلوس كتجيب فلوس. Je sais que ça sera difficile الا ما وريتيهاش بالحساب، mais غير بسطها le plus، زعما غير باش توصل الفكرة للناس. OK، بعدا قضية اللي غنبغي نوضح، بعدا انا ما كنديرش ال promotion ديال الربا فاش كندوي على les intérêts composés. Donc فاش كندوي على les intérêts composés كندوي غير على ال mécanisme، comment ça marche، على كيفية ديال كيفاش كتستخدم. Par exemple حطيت في الاول العام 100 درهم، بلاصيتيها، نقول لك واحد un taux bizarre، par exemple 2%، d'accord؟ في الاخر العام ديك 100 درهم غتولد لك 2 دراهم، donc ال capital ديالك غيولي 102. D'accord؟ العام الجاي ال capital ديالك العام الثاني غتبداه ب 102، d'accord؟ 102 درهم غتبلاسيها حتى ب 2%، غترجع لك واحد 2.2 par exemple، ما درتش حساب. Donc en fait ال principe ديال les intérêts composés هو دوك الفلوس اللي كتربح تتعاود تانفيستيهم. كتعاود تانفيستيهم وعاد تربح عليهم الفلوس، donc الفلوس كتجيب الفلوس. يعني en fait باش يفهموا الناس plus، imagine عندك كتربح، حنا هنا كنهضروا على 2 دراهم، mais imagine انت كتربح، دخلتي 5000 درهم de performance داك، وانت كان عندك ال capital مثلا في le cas اللي قلنا tout à l'heure حطيتي 10000 درهم وربحتي 4000 درهم، راه 14000 درهم، يعني الرباح ديالك ديال 40% راه ماشي هي 4000 درهم اللي قلنا tout à l'heure، mais غادي تكون غادي تكون هي 4000، لا اكثر، شي 6000 درهم تقريبا العام اللي مورا، sachant que زعما تقد la performance ديالك تطلع كيف ما تهبط، mais ce qui est sûr c'est que داك بحال la base منين كتبدا ب base كبر et du coup كتربح اكثر. شحال بنادم il devrait investir من فلوسه؟ OK. حنا نمشيو ب un cas. Question صعيب تجاوب عليها، علاش؟ عطيني pourcentage، ماشي montant، عطيني pourcentage تقريبا. Oui, mais quand même واخا ال pourcentage ça reste quand même difficile. علاش؟ لحقاش ما عندناش كاملين نفس ال profil، ما عندناش كاملين نفس ال salaire، ما عندناش كاملين les mêmes responsabilités، ماشي كلشي متزوج ووالد، ماشي كلشي célibataire، ماشي كلشي عايش مع والديه، ماشي كلشي عايش لراسو. Donc كاين بزاف ديال les pros and cons اللي خصك تاخذ في الاعتبار، ياك؟ Mais نقدر نقول لك بعد اول حاجة شنو غاتانفيستي؟ غاتانفيستي ال montant اللي غتقدر تخسرو. Donc كتحط واحد الفلوس اللي غتمشي تحط في l'investissement، راك psychiquement اكسيبتيتي تخسرهم في الى طاح ال marché. Merci beaucoup، très bon exemple. يعني بحال قلتي انا كنت كنضيع واحد 500 درهم هي اللي كنخرج بها في الشهر وكنمشي ما عرفتش نسهر بها ولا ما عرفتش كندير، يعني راها ضايعة ضايعه. الا انفستيتها في la bourse كنبقى exposé le risque انها تضيع، ولكن كنت exposé aussi ال risque، enfin le potentiel ديال انني نربح en quelque sorte. Exact. ثاني قاعده، ما تانفيستيش les parts ديالك، داكشي اللي حطيتي à côté ما تانفيستيش، داكشي اللي مخليه الزمان كما كنقولوا حنا في المغرب، ما تانفيستيش، خليه. علاش؟ لحقاش خص يكون عندك واحد ال fonds d'urgence، واحد le fonds qui va couvrir كاع les dépenses ديالك au cas وقدر الله شي حاجة ما كنتيش ضارب الحساب، ياك؟ وثالث حاجه، une fois غتكون خلصتي كراك ولا كاع داكشي les obligations اللي عليك، ال bills اللي غنقولوا، ديك الساعة تقدر تالوي واحد 20 30% من من داكشي اللي شاط لك. خصك تعرف كل ما بديتي بكري l'investissement، كل ما حطيتي كثر، كل ما داك ال mécanisme ديال les intérêts composés غيخدم كثر. ونقدروا من بعد الا بغيتيو، بغاو les gens اللي باش يتفرجوا فينا، نقدروا نديروا des simulations باش نوري par exemple الا حطيت مليون من هنا 25 عام في ب 10% وشحال غتولي عندي، ولا بديت في 30 عام من واش غنكون عندي ال même capital اللي غنبدا وانا عندي 20 عام. Ça va pas être le cas bien évidemment. وغتشوف بان 10 عام ولا 30 سنين ولا ça peut changer vraiment le montant final. انا غنزيدو peut-être في. في les pas في les commentaires، mais غنحط un fichier ديال simulation غير باش نعطي très un exemple باش دابا ما نبقاوش شادين الوقت اكثر. Donc الا فهمت انه خصك تكون كت investir de manière تكون disciplinée، يعني كت investir زعما كل شهر وكت investir un montant اللي كتقول انه يقد تخسر، واخا في l'investissement صراحة في هاد le type d'investissement اللي حنا كنديرو، le risque باش انك تخسر داك le montant كامل c'est quasi impossible، يعني غتخسر منه واحد ال pourcentage mais ماشي كامل j'imagine. و aussi انك زعما تلعب على la durée، تلعب على انك ما كنهضروش على كتهضر على انك 6 شهور ولا شي حاجه، ولكن كتهضر على اعوام، parce que c'est بحال قلتي داكشي غيتجمع في اعوام، بحال وارن بافيت. وارن بافيت je pense ما عاقش على les chiffres، كنت قريت واحد الكتاب ديالو، mais قال لك نهار بدا بواحد le chiffre قليل، دابا شوف شحال ديال les milliards داك le fonds d'investissement ديالو. شوف، prends دير، تقدر دير un exemple simple، دير 10,000 درهم par exemple غت investir ها، الا بغيتي ت investir ندير حنا في العام، حقاش la fréquence هي كتبدل ال montant final. دير 10,000 درهم غتربح en moyenne واحد 8% في العام pendant 20 ans، شو شحال تولي لك؟ سير يلا. انا درت 10,000 درهم في العام مع 10% pendant 20 ans، d'accord، غترجع لك اسيدي ب تقريبا غترجع لك ب 572,000 درهم. يعني donc غت investir في ال total، غتكون investi ب 200,000 درهم والربح 372,000 درهم. يعني بحال قلتي انا حطيت 200,000 درهم في 20 عام. 10، 20 عام. في 20 عام ربحت عليها 375,000 درهم de plus، هادشي اللي soit 2 fois 86% fois 2 fois 80. Donc خصك تلعب على le long terme وتلعب على la discipline، d'accord. المهم دابا وصلنا l'exemple، وصلنا l'exemple. OK، دابا عرفتي شنو غنديرو؟ غندخلو في les questions techniques parce que درنا une introduction بالنسبة للناس اللي كيبان لهم، je pense غير هاد la partie صافي كتعطيك فكرة علاش l'investissement est très intéressant. شنو هو ال broker اللي كتخدم به وشنو كنعنيو بال broker، حيت بزاف بنادم كيسمع ال broker. نجاوبك على السؤال الثاني ديالك، شنو هو un broker؟ broker بحال قلتي بحال السمسار، نسميوه سمسار حنايا، فهمتي؟ Sauf que هاد السمسار digital، ما كتدويش معاه، عطيك une plateforme، عطاك un accès ويقول لك عوم بحرك. هو غير كيحط لك ال plateforme فين تخدم فيها، واش تقدر ت connecta مع les stock exchange. يعني هي فين كتشري من la bourse directement d'autres. Exactement. D'accord. على حسب la région اللي فيها، mais ما كنتش عليك، انا ما عارفش les brokers اللي كاينين في المغرب، mais je pense que c'est les mêmes في l'échelle internationale. المهم، اول حاجة باش قبل ما نقول لك les brokers، باش تقدر تعزلهم، خصك تعزل un broker qui est fiable، d'accord، qui زعما fiable، تحط فيه فلوسك ما غيمشيوش لك، les spreads بين l'achat و la vente ما طالعينش بزاف، donc عندك des prix qui sont intéressants، donc ما كيريطكش ياك. وثاني حاجة les coûts de transaction، كاينين des brokers اللي عندهم des coûts de transaction طالعين على، en fait كاش كندوي على les coûts de transaction في l'achat وفي la vente. D'accord. فهمتيني؟ كاين اللي عندهم forfaitaire، كاين اللي عندهم prix fixe، كاين اللي عندهم على حسب les actions ولا une région spécifique ما كاينش des frais transaction، ça dépend. Mais انا في الاول كنت نستعمل DEGIRO. DEGIRO حقاش كان مزيان في l'Europe و les coûts de transaction هابطين بزاف، surtout على les ETF وعلى quelques actions. Mais من بعد فاش كنا كندويو انا وياك وكنشوفو شنو هو باش ن optimiser يو un petit peu، لحقاش les coûts de transaction quand même راه ça impacte ta rentabilité. فاش كنا دوينا وقلبنا لقينا Interactive Brokers، لحقاش Interactive Brokers عنده des prix plus avantageux aussi، عنده des coûts de transaction زعما très très avantageux، و surtout عندك واحد l'accès plusieurs marchés que DEGIRO، parce كاينين certaines actions في DEGIRO ما كتلقاهمش في DEGIRO، ما كتلقاهم في مثلا قول غير les pays ولا مثلا le type d'action. ما بقاش عندي honnêtement، الصراحة ما بقاش عندي السميات من عاقل. شحال هذيك كنا باغيين عقلت كنا باغيين ناخذوا واحد، نسيت السمية ديال la société، كنا باغيين نلقاوها، ما كناش لقيناها في DEGIRO، وتما دزنا. دارت لنا boum في دماغنا نبدلو ال broker، وفاش قلبنا لقينا Interactive Brokers حسن حتى في les coûts de transaction، donc درنا switch. Mais حتى الساعة باقيين خدامين بهم بجوج، وكاين aussi PEA، DEGIRO ما فيهش PEA. شنو هي PEA؟ Plan d'épargne actions. واحد dispositif، enfin ماشي ouais، c'est un dispositif، بحال قلتي واحد l'avantage عاطيها الدولة الفرنساويه الا حطيتي فلوسك pendant المدة ديال 5 سنين les actions، ما خرجتيش دوك الفلوس، كتخلص غير la partie sociale، les coûts sociaux on va dire، وما كتخلصش l'impôt على la plus-value. D'accord، très bien، je pense جاوبتيني في هذا le sens. واش كاين d'autres outils اللي كتستعمل باش يعاونوك في l'investissement؟ فاش كتقول outils، زعما des choses اللي كنخدموا بهم؟ فاش كنقول outil، يعني كنعني اي حاجة اللي كتستعملها باش كتعاونك باش انك تاخذ les décisions d'investissement. حنا كنهضروا broker، c'est quelque déjà ما عندناش الوقت، فهمتي، ما عندناش الوقت باش نبقاو مقابلين ال marché كل دقيقه. Oui، كاينين بزاف، كاينين des plateformes spécialisées، نقدر نسميهم الا بغيتي. اه، سميهم باش comme ça نبارطاجيو مع الناس. كاين باش Investinpro، كاين Market Screener، كاين Yahoo Finance، كاين بزاف ديال les outils، mais انا كنستعملو، حنا كنستعملو وياك بزاف Investinpro. على حسب عاوتاني، كاينين des payants، كاين les gratuits، donc شنو هو l'avantage ديال لكل فن طرب، فهمتيني؟ شنو l'avantage؟ Mais كاينين les versions gratuites هما يعطيك les mêmes accès que les versions payantes، sauf que عندك واحد la limite journalière. شنو هو l'avantage ديال Investinpro؟ شنو ممكن بنادم يدير فيه concrètement؟ Investinpro باش زوين، كتقلب على les valeurs، كتشوف la valorisation ديال la société، la valorisation intrinsèque، ما كندويش على ال cours boursier. كتشوف ال consensus ديال les analystes، كيفاش كيشوفوا l'évolution ديال ال prix ديال l'action، كتشوف les forces، les faiblesses ديال l'action، كتشوف les états financiers بلا ما تبقى تقلب وتحسب la marge، تحسب la dette nette، تحسب leverage ratio، ولا تحسب l'endettement ديال la société. Ça prend du temps، خصك تمشي تقلب في les états financiers وداكشي، donc كتلقى كلشي واجد، انت غير كتاناليزي، كت fact-checker و tu prends ta décision. وشحال كنخلصوا عليه تقريبا في العام؟ غالي شوية هذا تقريبا، enfin غالي، tout est subjectif، تقريبا واحد شوية 200 300. 3000 درهم، 3000 درهم باش تقريبا. 3000 درهم. Mais ما كدبش عليك، ça vaut son prix. D'accord. باش نزيد واحد l'information اللي عاوتاني فيه intéressante، كتلقى حتى les portefeuilles ديال d'autres investisseurs، que ce soit des investisseurs individuels Ah oui, c'est un vrai point. او des investisseurs institutionnels، يعني شركات اللي كي انفستيو، كتلقى ال portefeuille ديالهم، شحال ال performance ديالهم كانت، فاش مانفستين، شحال مانفستين. و d'ailleurs ça c'est un truc très important ملي كتبغي تاخذ des décisions d'investissement، حنا جايين ليها دابا. D'ailleurs هذا point زوين حسن اللي دويتي. ممكن par exemple، على حسب شنو غيقولوا الناس في les commentaires، الا بغاو نديروا une session وندخلوا في هذا l'outil ونوريهم كيفاش يستعملوا، ça peut être une possibilité. C'est une très bonne suggestion، شكرا بزاف. Donc الناس الا كنتو intéressés، خليونا في commentaire الا بغيتو نوريوكم زعما كيفاش كنستعملوا هاد l'investissement باش ناخذوا، كيفاش كنستعملوا هاد l'outil، pardon، باش ناخذوا des décisions d'investissement وكيفاش داير، باش قبل ما تابوناو peut-être غنبريزونتيوه لكم اكثر. D'accord، غادي نهضر كيفاش كتدير l'allocation ديال l'investissement ما بين les actions، ما بين les ETF وما بين les cryptos. وقبل ما تجاوبني، est-ce que c'est possible انه زعما تديفيني لي شنو هي un ETF، باش غير يفهموا شنو هي une action très rapidement، très très rapidement زعما في اكسيون بحال قلتي عندك fraction ديال ال capital، indirectement راك انت هو مول الشي ديال la société، mais الواقع حاجة اخرى، انت ماشي هو vraiment مول الشي، حقاش خصك vraiment la majorité ولا un contrôle de fait ولا شحال من حاجه. Donc mais une action، عندك une partie في la société. تقدر تقول، تقدر الا شريتي par exemple une part، enfin deux actions في ماكدونالد par exemple، تقدر تقول راك انت هو مول ماكدونالد. هادو هما هذوك داك المقاول اللي كتلقاه مقاول، entrepreneur، investisseur، et cetera. ETF؟ ETF، exchange traded fund، بحال قلتي واحد الصندوق فيه بزاف ديال les actions وكنعطيو لك بلا ما تحتاج تبقى تشري action par action. Donc l'avantage ديال l'ETF، les coûts transaction يكونوا قلال، كتحتاج moins de capital. حاجة اخرى. Moins volatile. Enfin, ça dépend de la thématique. كاين des ETF généralistes ou des ETF thématiques. Mais حنا نبقاو ما ندخلوش في الحيتيات. Mais عندك ال ETF بحال قلتي واحد صندوق ديال les actions، بحال عندك صندوق ديال الخضرة فيه بزاف الخضرات، عندك صندوق ديال les actions فيه بزاف ديال les actions. Et c'est moins risqué. علاش؟ لحقاش كاين واحد ال compensation، طلعت هذيك كتهبط الاخرى وبغيت تكومبونسا، alors que pas الا كان عندك des actions individuelles ما كنتيش diversifié مزيان تقدر تاكل الدق. D'accord. Très bien. شحال l'allocation ديال l'investissement en pourcentage très rapidement entre actions et ETF? فاش بدينا ولا actuellement؟ قول شي واحد اللي مثلا يلاه غيبدا، شنو غتقول ليه؟ ودابا حنا شحال دايرين؟ Ça dépend على ال profil ديال ال risque وعلى حسب l'objectif ديال ال rendement ديالك. Mais حنا فاش كنا بدينا vraiment سخان، كنا في stock picking، كنا 100% على les actions، donc ما كناش كنقربوا les ETF. من بعد بدينا كنشوفوا بان ال marché بدا كيسخن شويه، في الاخر ديال 2025 بدينا كندخلوا على، ماشي في الاخر 25، في الوسط ديال 25 بدينا كندخلوا على les ETF classiques. من بعد في الاخر العام شفنا بان، enfin شفنا، on a analysé، غتكون شوية القضية صعيبة شويه، لحقاش les valorisations كانوا طالعين بزاف et tout. On a un petit peu anticipé, donc شيفتينا بزاف l'allocation ديالنا vers les actions que pour le stock picking، واخا باقي عندنا stock picking. وخدينا بزاف ديال les ETF thématiques surtout. D'ailleurs كاين اللي خدامين مزيان، كاين اللي مازال ما ديكولاوش لحقاش كاين بزاف ال volatilité. Mais aujourd'hui نقدر نقول لك عندنا 60% actions، 40% ETF، alors que avant كانت عندنا 100% actions. D'accord. Pour واحد اللي غيبدا، شنو غتقول ليه pourcentage très rapidement؟ ما نقدرش نحدد ليه. تقريبا، غير تقريبا، انا غنتشالنجيك. خصك تعرف، plutôt خصو يعرف شحال ديال ال volatilité يقدر يسيبورتي. ماشي كلشي عنده القلب يشوف الساط من 0 ل 100 في يومين ومن بعد تنزل moins ما عرفت شحال. ماشي كلشي يقدر يسيبورتي هادشي، mais من الاحسن يبدا ب les ETF في الاول بشويه، les ETF classiques، pardon، S&P 500، ال MSCI World، الناسداك، tranquille، فهمتيني؟ ما يزرب تعطل. شوية تقريبا ال performance ديالهم في الاخر العام شحال كت؟ على حسب، mais داك العام ما بقيتش عاقل شحال كنا درنا. المهم كنا درنا واقيلا اكثر من 20%، c'est sûr. لا، مثلا ديال les ETF. Les ETF. لا بلاتي، ولكن بلاتي، حتى كتهضر دابا على des ETF اللي فيهم thématiques وهاد les ETF classiques، انا كنهضر لك هاد. لا، انا كندوي على les ETF classiques pour l'instant. 20% غير في les ETF classiques. سير كاع. Donc ce qui est intéressant pour واحد اللي يلاه بادي، مثلا غيحط غيدير une performance ديال 20% في ETF، c'est très intéressant en fin de compte. Ouais, mais en moyenne, تقريبا, je pense que c'est aux alentours de 10-15%. 10 15%. Donc en fait كنرجعوا لذاك l'exemple ديال tout à l'heure اللي قلنا، ديال الا كنتي كتحط 10000 درهم في الشهر، في العام pardon، ماشي في الشهر، donc tu es aux alentours، الا كنتي في 10 سنين ب un ETF، يعني بغيتي تكون 100% ما اكسبوزيش بزاف لل risque، في 20 عام راك غتدخل هذيك la performance، c'est ça؟ Ouais, exactement. D'accord. Et en fait, peu importe واش ال marché كيطلع ولا كيهبط، الا بقيتي كتانفيستي de manière disciplinée le même montant, peu importe l'humeur du marché, on va dire, راه غتنيتي les pertes ديالك و les gains ديالك، tu vas te retrouver avec واحد ال rendement moyen ديال 10%، 8%. شكون عطاها لك؟ D'accord, très intéressant, très intéressant. Mais قضية اخرى، هذا ال rendement كيف نقول لك nominal. يعني ما محيدينش منه les frais، ما محيدينش منه بزاف د الحوايج. تحيد منه l'inflation، تحيد منه les coûts de transaction، تحيد منه les coûts d'impôt. D'accord. Mais الا كنتي كتنيتي نت ديالك واحد 8%، راك مزيان. يعني جيت هو الناس. اه مزيان، d'accord. Pour les actions, pour les ETF, donc تقد تقول لي كيفاش كتختار les ETF aujourd'hui وكيفاش كتختار، نبداو ب les ETF ومن بعد ندوزو les actions، كيفاش كتختار les ETF؟ على حسب. Les ETF كاين كنختار les généralistes وكنختار في les، وكاين ال thématiques. Thématiques بحال قلتي كل ETF غادي يدخلوا فيه غير des actions، لحقاش un ETF راه كما قلنا صندوق ديال les actions، فهمتيني؟ غيدخلوا فيه des actions كيديروا غير les semi-conducteurs par exemple، ولا كيديروا غير ال biotech، ولا كيديروا غير ال oil and gas، ça dépend على حسب ال thématique ديالهم. Mais généralement, c'est la même chose. Soit que ce soit thématique ولا général, عندهم تقريبا كنستعملوا نفس la méthode pour les choisir. Déjà كتشوف la liquidité ديال هاد l'ETF, enfin la liquidité, السيوله ديال هاد ال support اللي غت investir فيه, واش كيت échangea بزاف ولا لا, واش كاين بزاف ديال ال volume. علاش؟ لحقاش الا كان ال volume كثير sans غير واحد الا جا واحد النهار واحد ال volume كثر منه ما غاديش impacter le prix بزاف. فاش كنقول لك impacter le prix بزاف, ما غيطلعش دغيا وما غيهبطش دغيا, donc غيبقى في واحد ال range. ثاني حاجه, les coûts ديال ال transaction. Donc فاش غنشري هاد ETF شحال غنخلص لل broker؟ ياك généralement les ETF عندهم des coûts transaction très bas par rapport les actions. ثالث حاجه, كتشوف هذاك le fund manager اللي كيفاش غنقول لك اللي مصيب داك l'ETF, واش عنده un poids ولا لا. حقاش كاين, نقدروا ندوي هادشي من بعد, بزاف ديال الناس كيقول لك l'ETF ما كاينش un risque ديال faillite ولا un risque de perte. Si كاين un risque de faillite, لحقاش كاينين ال market maker وداكشي, mais نقدروا ندويو في هادشي من بعد. كتشوف donc واش داك ال fund manager واش solide, واش عنده ما يقول. و généralement عندك كاينين des marques بحال iShares qui sont ديال BlackRock, هادو واعرين بزاف, تقريبا من les meilleurs, mais تقريبا تقدر تلقى احسن. ثاني حاجه كتشوف track record. Track record كتشوف شحال كي dévia على l'indice de benchmark ديالو, l'indice de référence. باش كنقول لك par exemple عندك ال CAC 40, ياك؟ ال CAC 40 فيها 40 capitalisation boursière الاولى في فرنسا par exemple, ياك؟ ال CAC 40 فيها 40 actions. باش انت تشري 40 actions كل وحده بوحده, ça va te coûter plus cher. Donc كي شي ETF كي répliquer كاع هذيك les actions, d'accord؟ باش كي répliquer دوك les actions, كتشوف بشحال مبدل على ديك ال réplication, واش c'est une réplication pure 100%, فهمتي؟ ولا كاين واحد déviation. Donc كتشوف داك ال track record, داك ماشي track record, اسمح لي, track error, d'accord؟ كل ما كان track error كثير كل ما مزياناش, فهمتي؟ كتشوف la volatilité, كتشوف ال performance year to date من اول العام ال jour اللي انت فيه, ال performance mensuelle, annuelle, 3 سنين الاخرى, 5 سنين الاخرى, على حسب. كاين بزاف ديال les critères. في الاول شوف plutôt la liquidité. D'accord. فين يقدروا يشوفوا مثلا؟ واش كاين شي site ولا شي بلاصه فين يقدروا يشوفوا هادشي؟ كاين واحد ال site زوين كيعجبني سميتو justETF, تعطي le lien من بعد. صافي, غنزيدو في ال description. كتكتب فيه ال société ديال l'ETF اللي بغيتي par exemple, ولا كدير screening ديال les ETF اللي بغيتي, كتشوف كي comparer لك نفس les ETF اللي عندهم نفس الحاجه, كتشوف اللي فيه les coûts moins ولا اللي فيه meilleure réplication. وحاجه اخرى, des fois كيكونوا des ETF exposés les actions في d'autres pays ولا d'autres régions, mais une autre devise que ال pays اللي انت فيه. كتشوف واش كاين un swap de devises ولا لا. شنو هو swap de devises؟ كت couvrir le risque de change. كتشوف واش كاين هادشي, كتشوف واش une réplication واش physique ولا une réplication. كاين بزاف د الحوايج, mais اهم حاجه باش تبدا سميت الماركه ديال l'ETF. حتى هو ماركه, بحال غتشري سبرديله qualité, غتشري لاريني, كنضحك, بحال غتشري شي ماركه, par exemple في الصبابط غتشري Paraboot, ماركه واعره ديال الصبابط par exemple كتعجبني, ماشي بحال غتشري صباط ديال باطا, مع كل احترام للباطا, je sais pas واش باطا ولا لا, فهمتيني؟ La même chose في les ETF, تشوف la marque, تشوف la liquidité وتشوف le coût ديال شحال غيتقام. انا نسولك واحد la question اللي peut-être غتكون contre-intuitive بالنسبه لينا. دابا قلتي شي حاجه générale, عطي شي لعيبه, عطي غير un petit pourcentage secret sauce, حيت كاينه شي secret sauce باش كطيح على les ETF. نو عطي حاجه وحده, غير نبذه صغيره. كاينين secret sauce بطبيعه الحال, d'ailleurs فهادشي كامل دوينا فيه كاين secret sauce بطبيعه الحال, mais شنو كنعنيو بال secret sauce؟ غير باش نفهموا, يعني ال méthode اللي حنا كنستعملو ما يمكن ليناش ن partager و parce que غن partager و راس مالنا, mais غادي نعطيو الا قديتي تعطي pourcentage صغير, sinon الا ما قديتيش ماشي مشكل. انا ما فهمتي حتى انا غتبرز. من بعد c'est une bonne question. ولا عرفتي شنو يقولوا لنا؟ شنو هما les gens, شنو هما les secret sauces اللي طاحت لهم في بالهم كنديروها. صافي, d'accord. Donc secret sauce عاوتاني باش نشرحها, secret sauce هي شنو هي اللعيبه اللي كنستعملوا حنايا باش كنختاروا مثلا هاد l'ETF على. هاد l'ETF مثلا et cetera. Mais باش ما نعطيوش حنايا ال secret sauce ديالنا شنو كنستعملو، غنديروا واحد المزيان. عطي une des thématiques اللي ممكن aujourd'hui الناس يتانتريساو عليها واللي كتشوف فيها potentiel مثلا في les ETF، sachant que عاوتاني un petit rappel عافاكم، on recommande pas، حنا كنعطيو شنو كنديرو. دبر راسك، si tu prends une décision d'investissement، c'est ta décision، pas la nôtre. عافاك. Deux، حنا باش نكلاريفي هاد القضيه، c'est très important parce que tout à l'heure قلتي ما كنديروش les intérêts، mais حاجة واحدة اخرى، حنا ما كنانفيستيوش في الشركات لا ديال القمر، لا ديال الشراب، لا ديال الحرب، لا اي acte لا pornographie. لا pornographie، لا حتى حاجه. يعني اي activité اللي كتقد تكون فيها pourcentage زعما ممكن تكون كدير une activité حرام، كنبعدوا عليها. يعني ni ETF ni action، c'est un principe اللي كنخدموا به. Donc j'aimerais bien le clarifier، حيت الا جينا في هذا le contexte actuel، راه ممكن حنا ك investisseurs aujourd'hui نربحوا bien plus en allant investir في des شركات ديال la défense، يعني اللي غاديين في هادشي الحروب et cetera. Sachant que ça prend bien. Ah، ça prend bien، j'imagine، avec le contexte actuel، mais éthiquement ما يمكنش حنا نمشيو نفينونسيو ونشريو واحد les parts ديال واحد الشركات اللي هما اصلا كي سوبورتيو الحرب. Donc je voulais clarifier هاد القضية هذه.